كانت جايه برضو بديزني رهيبه عنيفه جدا وتزييق وتصفير واخدين بالكم، ولفه، وكانت محجوزه في المستشفى، ومفيش اي هيستوري اوف شوكينج. مش طلعوا من صدرها قشره فول سوداني، ده طلعوا كوم طلعوا بلاوي من صدرها. لما البنت اصلا ما سمعتش كلامي وكانت هتضيع، وطلعوا بيها جري على الجامعه بعد كده، وطلعوا من صدرها، طلعوا من صدرها بلاوي سودة، حاجات كده، مع ان ما فيش هيستوري اوف شوكينج، اللي ممكن الطفل يكون مش قدامك، حصل الكلام ده مش قدامك. يبقى كاردينال سيمتوم اوف ازمه از كوف. اوعى اوعى انك انت اصلا يجي لك حاله ان ريزولفد كوف او برولونجد كوف او ريكارنت نمونيا في عيان هيلثي ما هوش اميون كومبرومايزد، وتنسى موضوع الفورين بودي انهيشن. والاكس راي محتاجه بس الواحد يقراها كويس، تعمل فيلم صح ان اكسبيريشن وتقراها كويس. وايفن اف ات از ابسنت، حتى لو السي تي، البنت اللي بقول لكم عليها دي اللي كانت فول سوداني وقشر فول سوداني، السي تي بتاعها طلع نورمال، تخيلوا مع ذلك برضو